لما يبقى عندك كلب بيزوم او بيعض في تصرفات معينه، تيك يور تايم. يعني ايه؟ خد وقتك، علمه الاول ان المازل دي حاجه حلوه يلبسها ويبقى بيحبها، علشان تبقى انت امورك سيفتي. يعني انت بتشتغل وانت متامن. قبل ما تدخل معاه انك تخوض نفس المشكله اللي هو بيعمل فيها كده، لازم تكون مأمن نفسك، رابط كمامه كويسه، ومأمن نفسك انك رابط ليش عشان يبقى الكلب الخناقه ما تستمرش. واللي انا هعمله معاكم دلوقتي ده مفيش حد في مصر قاله ولا حد هيقوله، لا في مصر ولا بره مصر. ايه هو؟ ان انت المفروض تسيب الكلب يزوم عليك. لان بصوا الحضن وشغالين تمام. بصوا مفيش مشكله خالص اهو، كل حته الا عند مكان معين اهو. بصوا اما باجي هنا، بصوا ديله اتلم وابتدى يشد. بصوا اهو، بصوا بيزوم اهو. بص انا لازم اكمل زي ما انا. ثواني عشان هقع من على الكرسي. لازم اكمل. ما اقفش، ما ارجعش، ما اخافش. سامع الزن؟ سامع؟ ليه؟ الطريقه دي الكلب بيستخدمها خوف او حتى اعلان عن سيطره، ايا كان سبب الزوم. المتوقع ان هو بيعمل كده عشان يخليني اوقف اللي بعمله. طب لو انا وقفت يبقى هو كسب، يبقى هيستخدم الطريقه دي تاني. عشان كده ساعات بقول للعملاء انت لازم تتعض لما يكون الموضوع مع جرو. اقول له سيب ايدك تتعض عشان تفهم الكلب انه ده مش هيعمل فرق. طيب هنصعب الموضوع شويه. هو سكت، استسلم، هو اللي سكت اهو. انا بكلمكم لايف، لا بحب امثل ولا اخبي عليكم حاجه. اهو شغال زي ما انا في نفس الحته باينه لكم اهي. معلش يا كوتش اظهرها، انا ما وقفتش. انت بتزوم هنا، انا هكمل هنا. طيب هنصعب الموقف اكتر. هو المفترض انه ما بيخليش حد يلمس وسطه اصلا. كويس؟ اتفضل. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنرفع وسطه بايدينا الشمال وايدينا اليمين ناحيه الكلب، عشان لما يجي يهجم ويخبط بالكمامه ما نتعورش. وهنشوف لما نرفع وسطه هيعمل ايه. الاول هنشتغل زي ما كنا شغالين. جود بوي يا ويلي، دي مكافاه انه ثابت. وابتدي اطور الموضوع. هنرفع وسطه، وقف، شاطر، جود بوي. بصوا الزوم، بص سامعين؟ جود بوي. لا ما اقولش بقى طبعا تشجيع. هو اما بطل زوم قلت له بصوا ديله متشنج ازاي. بصوا بيعوج ديله على جنب ازاي. ما ينفعش اقف، ما ينفعش تحت اي بند اقف، ما ينفعش نهائي. بس المره دي حده الزومه اقل، مع ان انا زودت. انا ايدي في وسطه اهي. شايفين اهو. واقف معوج، جسمه متشنج، بيغير من الحته دي. وهو سلوكه وحش لانه يعني اتعرض لتصحيح بشكل خاطئ، سواء في مركز التدريب اللي كان فيه، او مع الراجل الغفير اللي بياكله ويشربه، او صاحبه من غير ما يقصد. بصوا جسمه متشنج بس ما بيوقفش، ما بيزومش. يبقى انا افضل طريقه لتصحيح السلوك الخاطئ هي تجاهلها. لو واصلين مع كلب زي كده متعلم بروتكشن وعارف ازاي بيعض، بصوا خلاص احنا كده ايه، هدينا وتمام وجود بوي ان هو ايه ما كملش. هنعيد تاني بس مش عايز اطول عليكم الفيديو. يبقى الموضوع ان انا اتجاهل التصرف الغلط. لو واصلين لحاجه زي كده فيها عدوانيه، فيها عض، كلب هيهجم وهيعورني، هيخبطني، هيسبب لي اذى، يوم 2 3 10 20 اعلم الكمامه بالطريقه اللي انا منزلها لكم. كل يوم ياخد فيها تريت، مدى الحياه ياخد فيها تريت. كلب عنده مشاكل سلوكيه مع الناس الغريبه، ما يخرجش من البوكس غير بالكمامه. المازل دي الكلب ممكن يقعد لابسها 12 ساعه، ما تاثرش عليه، ما تتعبوش. الكمامه مفتحه من كل حته، ينفع يتنفس وينفع يشرب وهو لابسها كمان. تمام؟ هنعمل تاني، نكرر. تعالى ويلي، كم، جود بوي، شاطر، جدع. هو وقف لوحده. هنخش على طول عليها اهو. بصوا برضو بيعوج ديله وهو بيغير، لكن بطل السلوك الغلط. بطل. وارد يزوم تاني لانها ما بتجيش من اول مره. واحد تاني يروح ماسك لي الكلب شنقه بالخناقه وطخ طخ طخ طخ. عدوانيه تجيب عدوانيه. كلبك ده مرايتك، سواء انت مدرب او انت صاحب. اتعاملت معاه بعدوانيه يبقى هيبقى عدواني معاك. اتعاملت معاه بحب وبفهم
وعندك فهم للامور، هيبقى كلبك شاطر معاك اهو، ما زامش خالص اهو، ولا الهوا في نفس الجزء اهو. لايف، كله لايف قدامكم، عشان الناس اللي بتقعد تقول لك الكلب العدواني لازم تغير ده بعدوانيه، لا انت تحمي نفسك. يعني انا لو بعمل كده ومفيش كمامه وما عنديش فيدباك عن تصرفاته، دايما كلبي بيجي لي المركز شخصيته غريبه عليا ما اعرفوش، لكن ولي متدرب عندنا من فتره، عنده شخصيته مختلفه انا ما اعرفهاش لسه بكتشفها، يبقى لازم يلبس المازل عشان يبقى امان عليا وعلى الرجاله اللي معايا. تمام؟ يلا خلي بالكم من نفسكم وخلي بالكم من كلابكم، ونقي مدرب بيفهم يراعي ربنا في كلبك. السلام عليكم.